سلام. هادو اللي يدخلوا دابا يقولوا لي واش الصوت مسموع. سلام. أهلا. واخا تقدروا تقولوا لي واش الصوت مسموع، كلشي مزيان. سلام. شكرا. شكرا فاطمه. سلام. ميرسي. المهم قبل ما نبداو، اليوم غادي يكون مع زعما غادي نقدموا المعهد العالي لعلوم الصحة I3S ولا l'Institut supérieur des sciences de la santé ولا ISSSS. شكرا. ابون كيتقطع شي واحد ياكد ليا واش الصوت كيتقطع. داكوغ. ياسين واخا تقول لي واش الصوت كيتقطع. المهم غادي نتسناو يلتحقوا الاخرين باش نبداو ان شاء الله. وإلا عندكم دي كيستيون ولا شي حاجه باغيين تعرفوها على المعهد العالي لعلوم الصحه تقدروا تخليوها ليا حتى الاخر. زعما دابا ما غاديش نشوف لي كومونتير حتى زعما نقول لكم لي زانفورماسيون اللي عارفه، و ابري نشوف لي كومونتير و لي كيستيون ديالكم. صافي. شكرا مريم. المهم انا غادي نبدا لكم ان شاء الله دابا. المعهد العالي لعلوم الصحه كاين في سطات، تدار في 2013 يعني مازال جديد. حيت انا اصلا فاش درتو ما كنتش عارفاه بزاف ما كنتش عارفاه اصلا، هو ما معروفش بزاف، وان شاء الله اليوم غادي نعطيكم دي زانفورماسيون عليه. ومهم هذا المعهد هذا هو كاينين فيه 3 فيليير من بعد الباك. انا كندوي دابا من بعد الباك. كاينين 3 فيليير، كاينه ساج فام، سيونس انفيرميي و تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال. نهضروا ان شاء الله على الناس اللي كيتقبلوا فيه، زعما لي فيليير، زعما لي باشوليي اللي يقدروا يدفعوا لهذا المعهد هما اللي دايرين بي سي او لا اس في تي او لا سيونس اغريكولتور، زعما العلوم الزراعيه، و سيونس ماتيماتيك. وهادو كاملين كيكون عندهم نفس السوي. بالنسبه للناس اللي زعما مهتمين بلي زانفيرميي، عندنا زعما كاينه شعبه اللي هي سيونس انفيرميي، السوي ديالها هو 14.75. بالنسبه لساج فام كيهزو على 12، وبالنسبه للتكنولوج لابوراتوار بيوميديكال كيهزو على 15. المهم كتكون البري انسكريبسيون في 27 جويي. ابري كيديروا هذا. حتى نحط لكم لو سيت فاش كتكون زعما البري انسكريبسيون اللي هو www.iss.eh1.ac.ma. و لا دات ليميت البري انسكريبسيون هي لو 23 جويي، 23 شهر 7. من بعد كيهزو على حساب لو سي، من بعد كدوز واحد الكونكور. بالنسبه للتكنولوج لابوراتوار اللي دوزت انا، دوزنا 4 ديال لي زيبروف.
دوزنا المات، فيزيك وشيمي، الاس في تي والفرنسي. كل واحد فيه 30 مينوت، وكان على شكل كيو سي ام، وكان سيستم كنديان. بالنسبه للمقاعد اللي كيهزو زعما، بالنسبه للسيونس انفيرمي كيهزو 30 واحد، التي ال بي 30 واحد، وبالنسبه للساج فام حتى هما كيهزو 30 واحد. على حساب نهضر لكم على حساب كيفاش كيحسبوا النقطه. المهم كيهزو 75% من الناسيونال و25% من الريجيونال. صافي. المهم وكتكون كيف ما قلت لكم البري انسكريبسيون كتكون في 23 شهر 7. لافيشاج نتاع البري سيليكسيون كتكون في 25 في شهر 7. ابري كدوز واحد الكونكور اكري اللي كيكون في 4 سبتمبر. ومن بعد منين كتوقع زعما كيديروا لافيشاج كيكون في 5 سبتمبر. وصافي وكتدفعوا الملف ديالكم وصافي. بحال هكا. بالنسبه باغا نهضر اوسي على انكم تقدروا ديروها من بعد الا شديتوا الداك، حيت كاينين دي ليسانس اخرين اللي هما تي ار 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 و تي ام بي. شنو هي تي ار ار ار؟ هو تكنولوج راديو فيزيك، تكنولوج راديو فيزيكي، الراديو بيولوجي اي الراديو ميديكال. وكاينه تيم اللي هي تكنولوج دانسترومون دو مانتونونس بيوميديكال. هادو كيكونوا ما عندهمش واحد الشيء، ولكن كيديروا كيهزوا كاع اللي يدفع لهم، يعني كتكون البري انسكري البري سيليكسيون لكل شيء، ومن بعد كيدوزوا الكونكور. كاينين اوسي دي ماستر اللي كاين سوين افونسي اون سونتي، كاين بي ام اللي هو فيزيك ميديكال، وكاين اس بي اللي هو سونتي بوبليك. المهم سيستم كيكون ال ام تي جو بونس. هاد اي 3 اس هو اول واحد، زعما دار هاد سيستم ال ام تي. المهم انا غادي نشوف لي كومونتير ديالكم، اللي عنده دي كيسيون ولا شي حاجه يقولهم لي. قالك محجوبه كتسول على العتبه الولوج سحاب اس في تي. هما كما قلت لك راه سيونس مات بي سي و اس في تي كيتهزوا بنفس النقطه، يعني ما كاينش هذا سيونس مات غادي يهبطوا ليه السي او لا العكس. كيهزوا على نفس النقطه اللي هي قلت لك سيونس انفيرميي 14.75، ساج فام 12، و لابوراتوار كيهزوا على 15. واش كاين غير ستات؟ وي كاين غير واحد اللي في المغرب زعما، وكاين في ستات. شنو الفرق بين اسبيت و اي 3 اس في سوق الشغل؟ صراحه ملي دخلت و زعما كنتلقى هاد الكيسيون هذا، والمهم ما كاينش فرق بزاف، يعني كندوزو نفس الكونكور باش زعما داك الكونكور باش نخدمو مع الدوله، نفس الكونكور ما كاينش فرق. يمكن كاين واحد الفرق في اننا حنا كنقراو تيوريك بزاف، ولي سبيد كيديروا براتيك بزاف، يعني كاينين دي ستاج بزاف، حنا كنركزوا على الكوتي تيوريك. يعني الا كنتي جهه اخرى ممكن يدخل. وي انا من رشيديه وزعما دفعت ال 3 اس. ساج فام. ساج فام كتعني قبله. شنو الموضوع؟ كنهضروا على المعهد العالي لعلوم الصحه اللي هو اي 3 اس اي اس اس اس.
l'Institut supérieur des sciences de la santé. أنا عطيتهم لك كاملين. انا بغيت نشكر هاد لاسوسياسيون حيتاش صراحه عطات لكم فرصه اللي ما كانتش عندنا حنا. دونك حاولوا تستافدوا اكثر وتفرجوا في لي لايف حيتاش كيكونوا يوميا. واش ممكن دوز من ممرض لطبيب من خلال شي شهاده شرحيه؟ صراحه ما كايناش هادي. باغي تكون طبيب غادي تمشي تقرا في لافاك الميديسين، باغي تكون ممرض غادي تقرا في لي سبيت اولا في اي 3 اس. بالنسبه للبيسي شحال كيهزو، كنت قلت لك بلي لي سوي لكاع الشعب نفسها نفس لي سوي كاينه عند كاع الشعب. كاينه كيف ما قلت ساج فام عندهم كيهزو على 12، سيونس انفيرمي 14.75 و تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال كيهزو على 15. نقدر وي تقدري تدخلي بالدوك، حيت كنت قلت لك كاينين دو ليسانس. كاينه تيغ ار ار اللي هو تكنولوج د راديو فيزيك و راديو بيولوجي اي الراديو ميديكال، وكاين تيمب اللي هو تكنولوج اون لانسترومون مانتينونس اي بيوميديكال، اللي كنت قلت لك كيديروا البري سيليكسيون لكلشي، يعني كلشي كيدوز الكونكور وكتكون وكيكون زعما كيهزو غير من هادوك الناس اللي دوزو الكونكور. لي ستاج، بالنسبه لي ستاج مهم ماشي بحال لي سبيت، حيتاش لي سبيت كيديروا ستاج في الصباح وكيقراو في العشيه. حنا لا، حنا كيديروا بالنسبه للسيونس انفيرميي في البروميير اني كيكون عندهم واحد الشهر نتاع ستاج، يعني كيخصو لهم هذاك الشهر كيديروا فيه ستاج في جو بونس في لوبيتال اللي كاين في ستات. شحال كتقراي فيها حتى تخرجي؟ هي ليسونس بروفيسيونيل، يعني كتقرا 3 ans. بالنسبه للافاق نتاع تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال، انك تقدر تكمل ماستر، تقدر دير تقدر دير حتى هذيك الشرطه العلميه، تقدر تخدم مع الدوله ولا تقدر تخدم في لابو بريفي. ممكن تقولي لهم سنوات التكوين والافاق؟ اوي بالنسبه كما قلت لكم هاد سيستم ال ام دي، يعني كتخرج من هاد المعهد بواحد ليسانس بروفيسيونيل، يعني تقدر تكمل من بعد ماستر اي دكتوراه اولا تقدر تخدم في البريفي ولا البوبليك. حنا عندنا زعما تكنولوج لابوراتوار، هاد الفيليير هادي تقدر دير حتى الشرطه العلميه. بالنسبه للسنوات كنت قلت تقرا 3 ans. اختي فاش خاص يكون الدوك باش تدفع ليه؟ بالنسبه للدوك كاينين اللي زعما يقدروا يدفعوا جيني الكتريك، جيني ميكانيك اي الكتروميكانيك. لي بيولوجيست واش يقدروا يديروا اي 3 اس؟ وي تقدر دير ليسانس في زعما تيغ ار ار ولا تي اي ام بي، اولا تقدر دير ماستر. واش كاين ماستر لصحاب البيولوجي في المعهد؟ كاينين دي ماستر اللي قلت كاينين 3 لحد الان. كاينين 3، كاين ساس اللي هو سوان افونسي اون سونتي كيهزو على 12، و بي ام اللي هو فيزيك ميديكال كيهزو حتى هما على 12. بالنسبه للاس بي اللي هو سونتي بيبليك كيهزو على 14.5. يمكن لك تساعدينا في توجيه بالنسبة للتلاميذ الجدع المشترك؟ إيجابية تكون من العلوم الرياضية والعلوم التجريبية. هاد السؤال هذا نقدر نخليوه من بعد. واش يمكن ندفع الاقتصاد بالاقتصاد لهذا التخصص؟
الاقتصاد يعني داير ايكونومي في الباك. انا قلت زعما الناس اللي يقدروا يدفعوا الاي 3 اس هما اللي داير فيزيك في الباك او لا سيونس ماتيماتيك يعني سيونس مات او لا اس في تي او لا علوم زراعيه. واش اي اس اس كاينه في ستات؟ اوي كاينه في ستات. بصح زعما بلاتي نقرا الكيسيون باش تعرف علاش كنجاوب. باك بلس دو بالدوك واش يمكن ندخلو ليها؟ وي تقدر تدخل ليها، تقدر دير ليسونس بروفيسيونيل، ولكن كيف ما قلت ليسونس بروفيسيونيل اللي عندهم دوك في الجيني الكتريك ولا جيني ميكانيك ولا الكترو ميكان الكترو تكنيك، ممكن تقول لهم المسار تكويني يعني السيستم ديال المعهد. المهم انا غادي نهضر لكم على كيفاش زعما كنقراو في الاول. يلا كندخلوا اتسيتيرا. المهم في الاول دخلنا في الاول حنا غادي نهضر على تكنولوج لابوراتوار. كنقراو مع لي فيليير الاخرين، يعني عندنا بزاف ديال لي موديول اللي متشاركينهم. كنقراو في الاول دي موديول بحال الاناتومي، السيميولوجي، المات، ستاتستيك، بزاف ديال لي موديول. من بعد في العام الجاي كنتفرقوا، كل فيليير كتقرا بوحدها حيت كيختلفوا لي موديول كيقبلوا باك ليفر. جو بونس كو وي. كذلك واش يمكن الناس اللي عندهم الداك في البيو يكملوا تما، وشنو التخصصات اللي يكملوا فيهم؟ بالنسبه لي عندهم دو قلت كاينين دو ليسونس بروفيسيونيل اللي هما تي ار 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 و تي اي ام بي. بالنسبه للكونكور شنو هما المواد اللي كيدوزو؟ قلت كاينين 4 ديال لي زيبروف: مات، فيزيك اي شيمي والاس في تي والفرنسي. صراحه ما صعبش بزاف. المهم كتبريباري شي شويه والكمال على سيدي ربي. وهو كيكون الكونكور سيستم كنديان وكيكون كيو سي ام. واش ممكن لصحاب اداب يدفعوا الاي 3 اس؟ انا كنت قلت ديجا باللي كيقبلوا غير صحاب فيزيك شيمي، اس في تي، سيونس مات و سيونس اغريكولتور. لا الفورماسيون كيفاش دايره؟ on forme aussi des opportunités كاليبر. وي نهضر على من غير كاع القرايه كاينين دي اكتيفيتي، كاينين دي كلوب اللي كيديروا دي اكتيفيتي سوسيال. انا كاينين زعما نقدر نذكر بزاف ديال لي كلوب، بحال الكلوب عون اللي كنا مشينا لوبيتال وعاونا زعما صغار فرحناهم ايتترا. شنو هو المستوى الدراسي اللي كيطلبوا الباك؟ كاينش هاد المعهد في الشمال ولا في طنجة؟ لا كاين في ستات. واش ممكن تعطينا الامتحان والمباريات نخدموهم؟ اوي نقدر، حيتاش كانوا حاطين في السيت اللي قلت لكم اللي هو www.iss.uh1.ac.ma حاطين فيه كاع لي زانفورماسيون، حاطين دي زيكزامبل نتاع المباريات. بالنسبه للصالير واش ما كاينش شي فكره؟ بالنسبه للصالير جو بونس كاع لي زانفيرمي كيبداو من ديك 5000 6000 درهم. مات بي سي فرونسي كلشي بالفرنسي، سيستم كنديان. وي ساي قلت بالنسبه للبرانش سيونس فيزيك تختلف على حسب الفيليير اللي باغا ديري. سيونس انفيرمي كينزو على 14.75، ستاج فام كينزو على 12، و تي ال بي اللي هي تكنولوج لابوراتوار كينزو على 15. كاين غير ستات. وي خصي كيفاش بريباريتي الكونكور ديال اي 3 اس؟ انا من بعد الصراحه ما بريباريتش بزاف. المهم كنت ديجا كان بريباري لي كونكور الاخرين زعما الميديسين etc. وكنت دخلت لواحد الجروب واتساب كانوا كيحطوا دي زيكزامبل وكنا كنخدموهم انصامبل. واش ممكن بداك ندوزو ستاج في شي مختبر؟ وشنو الورق اللي كيطلبوا؟ بالنسبه للستاج واش تقدري دوزي زعما في شي لابو؟ ما عنديش فكره صراحه.
ولكن جو بونس ممكن حيتاش فاش كنت كندير ستاج كانوا معنا دي بيولوج. اي اس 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 شنو كتعني انستيتو سوبيريور دي سيانس دو لا سانتي. خدمتي لي كونكور ديال الميديسين. خدمي pour les masters SP, ça serait pour les professionnels de la santé. Ah oui, pour les infirmiers. هاد الماستر SP و ça serait pour les infirmiers. يعني تكنولوج لابوراتوار ما يقدروش يديروه. واش كاين نفس المعهد في فاس؟ لا، كنت ديجا قلت بلي كاين معهد واحد في المغرب اللي هو اللي كاين في سطات. لي بغا دي زانفو كيهمك. واش ممكن تقولي لينا فين لقاو الامتحانات الولوج المدارس العليا؟ صراحه كنصحكم بتوجيهات كيحطوا فيه كاع لي زانفورماسيون، كيحطوا دي زيكزامبل على لي كونكور. واش ممكن تعطينا تفصيل اكثر على الشرطه العلميه كيفاش؟ المهم انا اللي عارفه سي كو حنا يقدر زعما اللي يدير تكنولوج لابوراتوار يدفع الكونكور نتاع الشرطه العلميه، زعما يقدر يولي شرطي في شرطي علمي. شكرا. ما هي عتبة الانتقاء الولوج إليها؟ كنت ديجا قلتهم. SE 14.75، SF 12 و TLB هذا 15. شنو هو؟ الله يجيبك. ممكن تعطينا شي مراجع المواقع مناش نبقاو نقلبوا على المدارس واي توجيه؟ لاي توجيه صراحه كنت كندخل التوجيهات كنت كندخليه فاش فهاديك الوقيته فاش كيبداو التدفيع نتاع المدارس كنت تنهبط عليهم كاملين كندفع لكلشي. صراحه كنصحكم بها دفعوا لكلشي، ما تخليو حتى شي حاجه، ومن بعد ربي كيختار لكم اللي فيها الخير. يعرفك اش من نيفو كتقراي، من اش من فيليا؟ انا دوزيام اني تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال في اي 3 اس. بصح ما كان في القديم ما كانش عندهم اي 3 اس. المشكل الحق يدوزو كونكور نتاع الدوله حيت ديبلوم ما كانش كيعلي سبيد، ولكن كانوا داروا يعني كانوا داروا اضرابات وداكشي ولاو بحال يعني يقدروا يدوزو كونكور نتاع الدوله. عنده شراكات مع بصح ما هدرش على هاد القضيه ان المعهد العالي لعلوم الصحه داير شراكات مع الخارج، يعني كيهزوا هادوك اللي جايين الوالا في فيليير وكيعطوهم يدوزو ستاج على ليترونجي. بحال كاينين معانا ماشي معانا زعما في الانستيتو دوزو ستاج. كاين اللي مشى للشينوا، كاين اللي مشى لبلجيك. كي دايره القرايه عافاك؟ بالنسبه للقرايه صراحه على حساب الميول ديالك. انا صراحه كنت يعجبني هادشي وعجبتني بزاف. الادمينستراسيون كيتعاملوا صراحه مزيان، لي بروف مزيانين بزاف كيعاونوك وزعما ما عمرنا لقينا مشكل. مهم كلشي مزيان صراحه لحد الان مزيان كلشي. ولكن الا بغيتي دي زانفو اكثر زعما تقدري تفصلي السؤال ديالك اكثر. انا عندي كاتريام ممكن يقبلوني. ما فهمتش الكيسيون ديالك عيسى. عتبة الولوج لعلوم فيزيائيه، هاد الكيسيون هذا كيتعاود بزاف كنت قلت باللي على العتبه كتختلف على حسب لي فيليير. اس اي كيهزو على 14.75، اس اف كيهزو على 12 و بالنسبه لتي ال بي كيهزو على 15. هنايا معايا اصدقاء ديالي كيجاوبوا على لي كيسيون ديالكم كيزيدوا دي زانفو اخرين. كانت يا صاحبتي بلي داك العام ما كانش سيستم كنديان. انا في البرومو ديالي كان سيستم كنديان. واش كاين سلك الماستر والدكتوراه؟ وي كاينين
كاينين 3 ديال لي ماستر وكاينين حتى الدكتوراه. عاودي لينا على داك السيت اللي قلتي. نعاود لكم السيت زعما اللي بغى يدخل، حيت هو غتلقاو فيه كاع لي زانفو. www.isss.uh1.as.ma. واش يمكن ليك منين تسالي تفتحي اللابو ديالك؟ لا ما يمكنش. تيست بي سي جي يقدروا يكملوا في اي 3 اس. واش الناس اللي عندهم دو كيدوزو لو ميم كونكور؟ لا ما كيدوزوش لو ميم كونكور، هما عندهم كونكور بوحدهم، حيتاش كيما قلت لي كاينين دو ليسونس بروفيسيونيل، يعني كدوزو على حساب هاد لي دو ليسونس، وكيكونوا دي كونكور اكري، والمهم كيديروا بري سيليكسيون. الناس داك بيو واش عندهم بوسيبيليتي يكملوا تما؟ وي اللي عندهم دو يقدروا يكملوا. شحال من موديول كتقراو في السيمستر؟ هو شحال من موديول كنقراو صراحه بزاف. المهم كنا كنقراو 6 ديال لي موديول وكندوزو فيهم اكزام، ومن بعد ندوزو نقراو عاوتاني 7 ديال لي موديول هادي في سيمستر وحده، يعني 12 موديول. ندير باك 2018 واش عندي الحق ندفع حتى العام الاخر؟ بين ما شديت ليسانس ديالي العام الجاي صراحه ما عرفتش، ما عنديش فكره. صحاب الادب يتقبلوا في لي سبيت في الشعبه بحال المساعد الاجتماعي؟ لا عندنا 3 زعما كاينين 3 فيليير اللي هما اس اي و اس اف و تكنولوج لابوراتوار. لي ماستر بور ليسانسيي اون بيولوجي. المهم كنت قلت كاينين 3 ديال لي ماستر اللي هما سوان افونسي اون سونتي اللي كيهزو على 12، ام بي اللي هي فيزيك ميديكال كيهزو على 12. بالنسبه للساس وكاينه سونتي بيبليك اللي هي اس بي كيهزو على 14.5. واش فيها لانترنا؟ لا ما كايناش لانترنا. واش كاينه داخليه في المعهد؟ لا ما كايناش. اي 3 اس بوبليك. اس اف هي ساج فام، تي ال بي تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال، و اس اي هي سيونس انفيرمي. شحال تقريبا خاصني لا نوت ديال دوغ؟ الا بغيتي ديري ليسانس بروفيسيونيل كنت سمعت بلي كيديروا زعما البري سيليكسيون لكلشي، يقدر كلشي يدوز للكونكور. اكثر اختي عافاك هاد البنت بغات تدخل ولكن خفت ما تجيبش الساي. تسجل ويلا كان فيها خير غتقبلش ما تقبلش، المهم دير هي اللي عليها. واش صحاب الباك تكنولوجيا كهربائيه ممكن يدخلوا فيه؟ جو بونس با، حيتاش كنت قلت بلي كاين سيونس فيزيك، سيونس في تي، سيونس مات وعلوم زراعيه اللي يقدروا يديروه. ما جاوبتينيش على لا كيسيون تاعي. تقدر تعاود الكيسيون ديالك؟ درتي في ليكول؟ واش واخا تهضري لنا على لي كونكور كي دايرين، واش صعاب ولا لا، واخا قلتي ديال ليكول. المهم بالنسبه للكونكور كنا دوزنا المات فيزيك كيمياء والفرنسي، وكانت كل واحد فيه 30 دقيقه. المهم كيحطوا لك لي بروف كدوزيه. كان داك العام في البرومو ديالي كان كيو سي ام وكان سيستم كنديان. جو بونس هذاك العام اللي فات ما كانش سيستم كنديان، ما كانش صعيب صراحه، غير في داكشي اللي قريتو في الباك، وغير وجدي الكونكور راه يدير الله خير. اختي واش نقدروا ننجحوا
واخا دفع في المات كيفاش تعمل اختي باش نقدروا ننجحوا واخا ضعف في المات كنت قلت لكم بلي كيقراو المات سيونس انفيرمي و ساج فام ما كيقراوش المات والمات غير واحد هو كيكون موديول فيه ستاتيستيك والمات يعني كتكون هذيك الكومبونساسيون ما هضرت لكمش على هذه القضيه سي كو منين كيخرجوا لي ريزولطا تاع لي موديول يعني لي زيكزام اللي درتو كتكون كومبونساسيون يعني ما كيكونش غاتخاباج الا جبتي في هذا الموديول هذا مثلا 15 وهذا الموديول 9 كيزلك واحد النقطه هنا كيردوها لك الموديول الاخر باش يطلعوا بجوج. واش منيت كتهضري على القرايه داك السؤال ديال التوجيه للجدع مشترك ما فهمتش صراحه الكيسيون ديالك شكون هو السيستم كنديان. المهم ما تخربقوش راسكم بهذا السيستم كنديان حيتاش كانت قالت واحد الصديقه ديالي بلي ما كانش داك العام السيستم كنديان هو الى في الكونكور الى زعما جبتي شي غلط كينقصوا نقطه ولا جاوبتي صحيح زائد نقطه اش من فيليير كتقراي واش من نيفو فوالا لا كيسيون. النيفو ديالي انا لي دوزيام اني تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال تقني مختبر واش فيها الانترنا والريستو لا ما فيهاش. بصح كاين الحي الجامعي كيدفعوا ليه وكاين حتى دار الطالبه حيت كيف ما قلت لكم ولا ما قلتهاش سي كو المعهد تابع لجامعه الحسن الاول اللي كاينه في سطات اشنو كيكون في الكونكور نتاع الماستر. صراحه ما دوزتش انا الكونكور نتاع الماستر حيت مازال ليسونس دوزيام اني إنا يونيفرسيتي اي 3 اس المعهد العالي لعلوم الصحه. اختي واش لي كونكور اي 3 اس بوحدهم ما كاينش ضروري من لي كونكور الميديسين ما عرفتش. الفرق بين اي اس اس ولي سبليت الله يرحم الوالدين هو ما كاينش شي فرق كيف ما قلت لكم يعني كندوزو نفس الكونكور نتاع الدوله اللي هو باش نخدمو نفس الكونكور ما كاينش فرق اللي هو كاين فرق غير في القرايه. حنا كنقراو كنركزوا على التيوريك بزاف ولي سبيت كيديروا براتيك بزاف يعني كيديروا ستاجات بزاف كيديروا ستاج صباح والقرايه عشيه. حنا لا ستاج يعني كيخصو ليه واحد الشهر اللي كيكون عندك فيه ستاج ابري كتقرا لي كور ديالك. شحال كيطلبوا في لا نوت بالنسبه لا نوت كنت قلت بلي كيهزوا على حساب الفيليير اللي بغيتي ساج فام كيهزوا على 12 سيونس انفيرمي كيهزوا على 14.75 وتكنولوج لابوراتوار كيهزوا على 15. وي المعهد تابع لليونيفرسيتي حسن برومي. بالنسبه ليساي وقيلا راه قلتهم سينو نعاودهم. بالنسبه للساج فام كنت قلت بلي كيهزوا على 12 سيونس انفيرمي 14.75 وتكنولوج لابوراتوار كيهزوا على 15. ايجابيات نتاع علوم رياضيه وعلوم فيزيائيه صراحه ما عرفتش الا ما كانش دي كيسيون اخرين نقدر نجاوب على هاد الكيسيون هذا حيتاش كنت ديجا دايره سيونس مات سيزيام وقلبتها بي سي
هو كل حاجة عندها الإيجابيات ديالها، زعما ما نقدروش نقارنوا بين جوج ديال لي فيليير اللي شنو هي أحسن فيليير. ما نقدرش نقولك أحسن فيليير حيتاش على حسب الميول ديالك. بغيتي تكوني انفيرميي كديري سيونس انفيرميي، بغيتي تكوني ساج فام كديري زعما ساج فام، بغيتي تكوني تكنولوج لابوراتوار كديري تكنولوج لابوراتوار. ما نقدروش نقارنوا بين هاد الشعب كاملين حيتاش ما عندها حتى معنى صراحه، حيت كل واحد والدور ديالو. سيونس مات وفيزيك كنت قلت بلي نفس لي سوي بالنسبه لسيونس مات سيونس فيزيك و اس في تي و سيونس اغريكولتور. لا بورس عادي كتكون زعما بحال الناس اللي كيقراو في لافاك حفظتي، يعني نفس البورس، ما كاينش شي اختلاف. بالنسبه ليك انتي شنو احسن ليك؟ واش لي سبيت ولا اي 3 اس؟ جاوبي بصراحه قولي السبب. بالنسبه لي انا حيتاش انا قريت غير في اي 3 اس وعجبتني بزاف و ما قريتش في اي سبيت باش نقدر نفرق بيناتهم، سو غادي نختار اي 3 اس. موضوع اللايف علاش قلبت 6 تسود. واش ساج فام حسبوها هاد العام حيت شوماج؟ وي كيقراو لنا زعما ساج فام بحال اسبيت كانوا داك العام ما داروش الكونكور نتاع الساج فام واقيلا. حنا كيدوزوه بشحال كيهزو في اللابو باك اس في تي كيهزو على 15. واش تولي ساج فام باش تنصحيها؟ زعما الا بغات دير ساج فام المهم هي تبع الميول ديالها او تبريباري مزيان الكونكور واللي دارها الله هي اللي غتكون. قولي لينا عافاك طريقه الخدمه فيه ديال لي زيكزامان. المهم انا غادي نقول لكم كيفاش درت خدمت. المهم كنت ديجا كنبريباري لي كونكور، يعني كنت كنخدم من بعد كنت ديجا عقل على لي كور نتاع الباك، وكنت كنخدم دي زيكزامبل نتاع لي كونكور. كنت خدمت الميديسين لانسا ومن بعد جا اي 3 اس كنت دخلت لواحد الجروب واتساب وكانوا كيحطوا دي زيكزامبل وكنا كنخدموهم اونصومبل. المهم الا ما عندكم ما بقى لكم حتى شي كيسيون غادي نساليو ان شاء الله. كيفاش كيدوز الكونكور؟ بالنسبه للكونكور كنت قلت لك كاينين 4 ديال لي زيبروف: مات فيزيك شيمي اس في تي والفرنسي. كل ابروف فيه 30 دقيقه والمهم وكندوزوه. كنت قلت كيكون الكونكور في 4 سبتمبر. كيقدك الوقت كيفاش؟ واش كيقدك الوقت؟ شحال كيكون الصالير الاول؟ المهم الصالير كيكون من 5000 حتى 6000 درهم بحال لي زانفيرمي، يعني لي زانفيرمي كاملين عندهم نفس الصالير. شنو كتقراو شنو كتخرجوا؟ كنتخرجوا حنا تكنولوج لابوراتوار بيوميديكال. كاينين دي فيليير اخرين اللي هما ساج فام وكاين سيونس انفيرمي. ميرسي بوكو. دو ريان. شنو هي اي اس اس؟ انستيتو سوبيريور دي سيونس دو لا سونتي. المهم كنتمنى تكونوا استفدتوا اكثر، وإلا عندكم دي كيسيون تقدروا تسولوهم في لاباج. ميرسي.